تلقى لك زوجة لطيفة محترمة مؤمنة مثقفة تعرف حقوقك. اول ما تقعد تقول لك صباح الخير حبيبي، شلونك يا قلبي، شلونك يا بعد روحي، شنو مشتهي على الريوق. قلت له انت من تسمع هيك صوت يقعد من الصبح شو تقول لها؟ تقول لها صباح الخير يا بعد روحي يا قلبي. يا سلام. ها كل شيء يطلع من ايدك حلو، بيضة سليك، شنو يعني يطلع من ايدك؟ يعني هذا حلم، هذا يعني قاعد من النوم شيخنا ولا ما قاعد بعدين؟ صدق لو لا؟ اقول لك شنو تفسير الرؤية هذه؟ يعني هسه تمار تقول لك صباح الخير حبيبي؟ طبعا 100%. طبعا شلون لا؟ تفسير الحلم هذا شنو؟ ما نسولف الاسرار كلها. انت متابع الشيخ ترلاته ما شاء الله، كله من ورا صباح الخير. صحيح لو لا؟ قلت له لو انت لو ما متزوج ها تقعد من الصبح تلقى اختك مو زوجتك، اختك قوة تتحملك، ها تريد ريوق؟ قبل ها شلون تجاوبها انت؟ صح. اي تريد ريوق؟ لو تروح مستعجل تروح للشغل، يعني تلقي لك ما اسوي لك ريوق. اي ميانه بعد. هاي وحده باقيات ما نقدر نسولف.